حمل والله على انت ظهر. اركب، خليني. حمل اي على انت ظهر، اركب. حمل على ظهر، ايه. انت اركب على ظهره وانزل. لا لا، يقدر ينزل، شنو؟ لا، علمه فنيات ما يعرف. okay. والله قاعد يشوفون وصلوا ويطلع والله. اقدر غيث يطلع والله، شوفهم وصلوا. لك هاي اقدر احطها هنا، انا اقدر احطها بالقاصه. من لنا الفلوس؟ الاسماك والطعم عند السمكه. كذب. والله. ايش قد تاخذ القاصة؟ تاخذ 250. كذي. والله. خب ضمهن هنا وعوف حول الخشب. لا، خليك. لك وين؟ لك علي، ها حبيبي، ما لي دخل، ما لي دخل، ما لي دخل، جوا جوا. علي سوى استسلام كامل، اطلع له شو التوثي يا علي، اطلع له. دزيت لك. مسدسك وينه؟ مسدسك وينه؟ مو هنا. برا. مو برا. هنا. برا، يقول لي تعال لك عصابه عصابه، يفشل عليه، سوى استسلام كامل، كل رشاشات بكيسيات لك بس. والله اسمع، مواني هذا جوا بالبيت، بالبيت تتصلعون. انا ما دخلني، هو استدرجني. والله ما دخلني، اسوي انا. غيث بس. استسلام تام، راسا يدز لك دعوه. اسمع، والله مو معه. Okay، تعطيني الامان. اطلع اطلع يا جبان، اطلع. تعال، تعطيني الامان، ليش تبزقوا لك؟ اقرا. حيوان، تقول لي اطلع يا جبان، انت الجبان لك كلب. طبيت له، طبيت له، ايش سويت علي؟ ايش سويت؟ الله الله، لك دخلني من جوا. صدق؟ عشان عشان. هاي شلون يضربني؟ قلت له إيش كنا؟ من الشباك. ايوه، خضعك انا ما تسولف يا يا علي. رجل الكلب. خرا لك خرا. على الاقل يحكي. خابر شكله الشرطه، قول له خابر الشرطه، قول لهم خابر الشرطه. برا. علي يفتح إيه. التليفون ابوك يمه. رجال وقف. دز لهم الموقع بسرعه، قول لهم اكو مسلحين محاصرينه بالبيت. انت لاحيهم لاحيهم غير. لا لا، هي مال استسلام كامل كان كتلاني. دخل ورايا، دخل ورايا غيث، هاي شلون دخل؟ بالبيت، بالبيت سوي. اطلع اطلع. انتظرني ومسوي استسلام كانك كامل الحمام قبل ها؟ الكل. كانك الحمام. هاي سوالفك علي؟ بخابر الشرطه. طيارته طابقها برا، تقول سايبه. لك يدور عليني، يدور علي، يندني يندني. انت وين خاتل؟ ما يشوفك، بس انت تشوفه، سوى زياره؟ لا، هو اللي يشوفني. شلون؟ اجت الشرطه. يا الجبان يا المهان. لك أنا يدور بكي. علي، يدور علي. انا عمك مأدبك باوع. أنا. ما تسولف. قمت اني بس اذا اجى روح غير. تسولف، كسر العفش فوق راسك. خلنا لك ناخذ. جوا جوا، داخل جوا. اسمع اسمع، خلينا نحكي، اسمع، خلينا نسمع. قدراتك محدودة دينا مريوسا. على راسك. بس هاي دز موقع للشرطة. ضرب بوكسات، ضرب بوكسات، بس انا مو يمه، ما يدري انا قاتل. بلكن تجي الشرطة، بلكن غير تخلص قدراتك. الله الله، لك ضربني. اه علاوي علاوي. متى؟ لا. توثية واحد ويا شايل مو؟ تعال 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 خير، دزيت لك دعوه. ما اقدر اطب. قدراتك محدودة ورا يقول لي. القنفه، ورا القنفه. يا المهان. سيارات، اسمع صوت سيارات. خليك اجي خليك اجاني. بالبيت. داخل البيت محروم من الطلعه. صدقني مالي ده. محروم. دخلت. لك. Okay، هسه ادخل اقول له بس اعطيني الامان، اعطيني الامان. يا سوي لي دعوة علي. يقول لي جيبه على مود ما نرفع بيه ticket. والله يريدون يرفعون بيك ticket علي، يبندوك ذولا مستواهم عالي. اوف اوف اوف. اطلع اطلع اطلع. عشان. اطلع. الرقابه والتفتيش. علي. اه ترى. GTR. خلاص مات حبيبي، مات. GTR 2 X. مات مات مات. غيث. اه حبيبي. من رفع الجوال؟ خبرت الشرطة. خلنا ارفع بيه ticket. والله مو اني، هو بس ذبحوه.